في المعادلات دي. رقد عايز 3 أيام خلال الأسبوع الماضي. خلينا نقرأ الأول الكلام. رقد عايز خلال الأسبوع الماضي حوالي 5 كيلو و24 من 100 كيلو متر يوم الاثنين، و6.5 كيلو متر يوم الأربع. فإذا كان مجموع المسافات اللي ركضها 15 كيلو، عايزين نعرف اللي ركضها يوم التالت. هو كله 15 كيلو، وفي يوم عمل 5 وفي يوم عمل 6، يبقى ده 11. يبقى الباقي هيبقى حوالي 4 تقريبا كده. يبقى هنعمل ايه؟ هنجمع ده وده ونطرحه من ده. يبقى هنعمل ايه؟ هنقول هنمثل المعادلة دي بايه؟ نمثل المعادلة بان احنا في متغير اكس اللي هو اليوم التالت اللي احنا منعرفوش، زائد الطرف ده والطرف ده. الطرف ده 15 والطرف ده يساوي 15 برضه. ده 15 يساوي 15، ده يساوي ده. تمام. طيب عايزين نعمل ايه؟ جزئيا كده هناخد ده ونجمعه، هيطلع 11.74، 6.5 و5.24. وبعد كده نودي ده بالسالب زي ما اتعلمنا، نطرحه 15 ناقص 11 يبقى 3.53. حل المسألة كده على جنب كده، ونحاول نحل ونشوف النواتج ونطبقها. اكتب المعادلة تمثيل المسائل الكلمية باستخدام اكس. استخدام النماذج الشياطية كما هو موضح. هنجيب هنجيب النموذج الشريطي ده ونكتب الكل والجزء والجزء، يعني الكل والجزء، ونوجد الجزء الناقص. او لو عندنا جزئين وعايزين دول الكل، يبقى ده الكل هو ده المجهول. نشوف مين المجهول في في ال3 مجاهيل دول. بمعلومية 2 نعرف 1. يستقل باسم أتوبيس من القاهرة لمحمية راس محمد لرؤية الشعاب المرجانية. يبلغ إمال مسافة الرحلة كلها 4.92. يقف الأتوبيس في مدينة الطور بعد 396 كيلومتر ليركب المزيد منه. كم تبعد مدينة النور عن محمية راس محمد؟ هنمثل الموضوع يعني عشان بس نفهم الموضوع ماشي ازاي. الموضوع بسيط. هي كده القاهرة اهي. هنا لو قلنا هنا القاهرة، وهنا راس محمد، وهنا الطور. طيب هنا المسافة دي كلها معروفة اللي هي المسافة دي. طيب والمسافة ما بين يعني مدينة الطور تقع على هذه المسافة. تمام، يعني مدينة الطور تقع على هذه المسافة اللي هي 396. والمسافة الكلية يبقى هي دي المسافة اللي انا عايز اعرف. يبقى هطرح ده المسافة دي من المسافة دي، بس ببساطة شديدة جدا. المسافة دي من المسافة دي هتطلع هيطلع الناتج. انا عندي الكل 492، جزء منه هذا الرقم 396، يبقى الجزء الباقي كام؟ هي دي المشكلة. انا اطرح ده من ده يطلع ده، بس كده ببساطة. في مسألة تانية بتقول باسم وصديقته يغطسان بالانبوب تنفس في محمية راس محمد. رأى باسم سلحفاة صقرية من قارية طولها كده، ده طولها جميل. ورأت جنى سلحفاة بحرية خضراء يزيد طولها 58%. طيب يبقى السلحفاة البحرية الخضراء دي هي مجموع ده وده، مجموع الزيادة ومجموع العدد الأصلي. يبقى نجمع الاتنين على بعض يطلع الكل اللي هو الاكس. جنى معها زجاجة ماء كتلتها 1.5 كيلو جرام، وكتب كتلتها 2.4، ووجبة خفيفة. تبلغ كتلة الحقيبة على ظهرها 4.53. ما كتلة الوجبة الخفيفة؟ يبقى هنعمل الكل ده اللي هو الرقم ده 4.5. طب وجزء منه ده اللي هو الجزء اللي فيه الاتنين، المية والكتب، الاتنين مع بعض يبقوا 3.9. يبقى الجزء اللي باقي هو ده هو ده الوجبة الخفيفة.
في السوق اشترى باسم بطيختين مجموع كتلتهما 2 و64 وبطيخة منهم 1 و36. يبقى هنطرح دي من دي يطلع ده ناقص، يبقى ده الكل كان كذا. نعمل نموذج الشريط ده هنرسمه كده، نعمل ايه التلات مستطيلات دول، واحد كبير والاتنين تحته، ونقول الجزء ده كام ويبقى الجزء التاني كام. ده محمية راس محمد، اجمالي المساحة بتاعتها والمسطح المائي 480. مساحة المسطح المائي 345. مساحة اليابسة، وما الذي يمثل المتغير في المعادلة؟ هنقول المتغير يمثل مساحة اليابسة، ده المية نطرح ده من ده، يبقى تقريبا تقدير 100 كيلو. إذا كان طول أضلاع مثلث 12 و6 و6 و4 ومحيطه 25، فما طول ضلعه؟ بنقول المحيط هو مجموع أطوال الأضلاع 25، ونطرح منهم مجموع الاتنين دول يطلع الضلع التالت يطلع 6. تمام. ومديني اختيارات. مرتب عادل 4235 بيصرف منها في المواصلات والمية والغاز والكهرباء وكده، ويتبقى جزء من الفلوس دي للطعام. هنقول ايه بقى؟ ايه الجزء المتبقي للطعام؟ ده المجهول. ايه هو الجزء المتبقي للطعام؟ فاحنا بنحسب، هنقول 4 ناقص 2700 يطلع ايه الرقم هو بتاع الاكل ده. هي المسائل محلولة، بس يعني انت حاول تحل. ده مجهول او اكس مجهول، اكس زائد 35% يساوي 75%. يعني نودي ده بالسالب ونطرح 75 و35 يطلع 4/10. عملية تقديرية يعني. 38% زائد اكس يساوي 10 و24%. هنودي ده بالسالب يبقى 2.4%. 22% زائد 1.1 زائد اكس بيساوي 5.5. نجمع الاتنين دول ونطرحهم من 5.5 هتلاقيهم 2.18%. 7/10 زائد اكس يساوي 9/10 زائد 8/10. لو جمعنا دول هنلاقيهم 1.7، يبقى 1 زائد 1.7 يساوي 1. يبقى الاكس دي كانت قيمتها 1. كده احنا حاولنا ناخد بعض المسائل والتدريب.